لما على نبينا محمد كبرات أحواتين أحتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أب رمضان بزح خيرات دسرحلو ورحيو أب رمضان أعمال الخير نسرحلو جزي سلازخوني نزي قداي زدماني ناي شهر رمضان عبي باللجان عبي فردن سلازلو النبي صلى الله عليه وسلم بزعبازي رمضان عمل كتم رمضان كأتون كله النبي صلى الله عليه وسلم جاءكم شهر رمضان لهم يبصروا منيرهم نمنتاي انت لا تباهلو مخنياتو زور حزي قطرو بصيام ليت دماني بصلاه كنتقملون اجر كنكسبولون مالتيو. والنبي صلى الله عليه وسلم اب حديث بروايه الترمذي وقال الألباني حسن صحيح زولو دأب الصالحين قبلكم وهو قربة إلى ربكم ومكفرة للسيئات ومنات للإثم ابن النبي عليه الصلاة والسلام. إذي دأب ناي صالحينيو من قدي ناي صالحينيو أينا إذي قيام قبل تدسجد مالتيو قداموز صالحين كلاتهم أنبياء انتايتي بلجا زلوم تتباهلو دحرت فردي اب رمضان يكون وياب غزي صوم يكون وي دماني عملو غزيات تزتقملو عبي سراح انتاي نيرو انتلالكا هو القيام بالليل. ازي قرب اي ناب رب العالمين زقراربه كان نزنبخا زمحو نزنبخا سبب مغفرة زخونيو. عبزي رمضان زنبار حدا قيام ويدماني صلاة التراويح صلاة التهجد مبزح مسجد مالتيو كموين اتهم قدامو زنبورو زقبرون بل نحناوين ابو خنقايل زلنا مجالسة اهل القرآن مستم قرآن زقرؤ كتقرئ ذكر الله عز وجل كتب الزح ازيو اتي باللجان لا يزور حزي. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم انتايبلو ازي شهر رمضان ازي كمتصن كله ينادي منادي حدث اوعي له دصوع لهم انتايبل يا باغي الخير اقبل انت خير تدلي زخنكا تغواي ازي حجي ناي خير غزي ناي خير موسم مصيكالو يبلو. ولأن ثواب الصائم بغير حساب صبصاب يبولون ناي صواماي اجرو عسرت حنت حسنات سريحك عسرت عصفلوس قاب شو عتميتوين تعصصف الا الصيام صوم جن بجك رب سبحانه وتعالى زفلت لن مالتيو. والثواب القائم دخول الجنه فرناتو صاماناتو جنه خطاتو له مالتيو. ابزا ورحزيا فيه ليلة خير من 1000 شهر كاب شح ورحي عبادات تقبر أبزا ورحزيا أبزا ليلة القدر تركب شهر رمضان أبا أطرح عبادة مقبار كندي شح ورحي دتاعت أتصفي أجر على كابل كابو يبلز خير من 1000 شهر شح ورحي عبادات تقبرون أب حنت ليت تقبرون إذاني حنت ليتنا ليلة القدر تبلز مالتيو. والسبق إلى الخيرات يثمر ثمرات جليلة كل جزينا بخيرات مقوياي بزح ثمرة بزح فائدة بزح فريقة ترخبولو. أولا السبق إلى الجنة نخير انت دعا تقوي انت دعا خوينكا اتوم نخير قدام الناس زقوايو إذي اتوم يمدما أول من يدخل الجنة مجمريا جنة زعتو منيو انت دعا اتيوم ابو الدنيا ناب خير زقواي زنبورو صلاة كسمع كله ناب صلاة يقوي صيام كسمع كله ناب صيام يتصوم قيام زنبورو كل خير زبل ناب خير زقواي زخونه إذا أتوم يم قدام الند سرعوين أب جنة مؤتاو مالتيو. ولهذا دخول ناي جنة زاتو سبات كمي يوم انت دعيلكا أولا مسابقين زخون دقواي زنبورو ناب خير كالاي دماني المقتصدون እዚኦም مقتصدون تفرد طرح ዝገብሩ ድፍጽሙ ብዙሕ ነዋፍል ዘይብሎም ማለት እዩ።
بدحريو دماني من يدسعبهم تدايلك الظالمون لأنفسهم نفسهم دعمصو زنبرو مالتهم حساب خير قبر حساب أبقلي يودق مليسو توبايبل ككم زندابلي ظالم لنفسه زنبره ازياتهم دما بسالساي درجة يسرع مالتهم ولهذا ربنا عز وجل بالقرآن تايلو ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير إذن سلسة درجاتات ويسلسة عينت ناي كفل ناي سبات علو مالتيو إذن مسابقة زقبر كل جزين ناب خير زقوي زخون إزي تقدماي درجة حيزو زلو مالتيو سبات أب يوم القيامة فرحي كأتو من كله كشجرو من كله إزي أتم أبو الدنيا ناب خير زقوي سلزنبورو التفرحناتاتهم دماغ كمتم قصالي فرح زلوم أي كخونون يوم قلتفو التفرحناتاتهم بلقلهم بل لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يخونوا مالتهم فرح زبهال يبلومن بزمص مخنياتو زمص كله خير يريلو مالتهم ولا هم يحزنون بزقدفو دماني اي حزنون يوم مخنياتو بزح نغرات خيرات سلا دسرحو مالتهم اذن المسابقه الى الخيرات قبول العمل دغوي اندحر كوين ناب خير نخسرح رب العالمين دماني سرحو يقبلوا مالتيو ولهذا ربنا عز وجل اب سوره المؤمنون مبل سوسا كمون سوسان حدن آية زلون تايبل والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون إزياتهم رب العالمين فرحناتاتهم تقيسوا فرحنا رب خمز اللوم التخيرات دا قبورون كلو رب تقبلوا دو يخون إلهم شغلا قبرو كمو دماني قال نجر كي يقولوا فرح زنبرم أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ناب خيرات زقواي زنبوريهم جنة دماني قدام النت زور سوزياتهم يوم إذن كل جزء مسارعة تقبرنا بخير خير نختسرح انت لا تقواي انت لا أخوينك الله عز وجل يقبل العمل سرحك يقبل الكمالتيو أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون كومو دماني فتن كمتصن كله رب العالمين امان يقبر لهم مالتيو الامن من الفتن ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم كما في روايه مسلم تايلهم بادروا بالاعمال لهم سناي قبرن مسرح تغايو لهم ريخا المبادره الى الخيرات نخير مسرح كزنقي عبل كان تا زلات كعدل كتقملالك بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم كمزي جمع زباله سلام نايليتي كمو زمسل فتنات ويدمان فتناتات بعينته قالو يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافر نغو اسلاماي كوينو تريو مشد دماني تغيرو تريو مالتيو مشت طعي تريو ليتي تغيرو تريو مالتيو انت ايزي انت دايلكا يبيع دينه بعرض من الدنيا نزي تقمنا الدنيا قبل دينو دشطلو غزي كمصيو اذا عينت زي خيمصن كله خيرات تقدادوم يكون مخنياتو حجيت سرحوس نبركا خيرات ازي موازين حسناتك ناتكا كبز حلكا سلازخونه مالتيو اذن ابزي رمضان زي انتاي يخبر زلو انت دايلكا مسابقه للخيرات ناب خير كتغواي علك انت انا بخير تغواي انت اخوين كادماني حفظ الله تعالى نتي نايربي تزازات كتحلو علك بخمي انت دايلكا اولا بحفظ يحفظ سمعه عن سماع الحرام كاب حرام مسمع كتقطب علك كل غزي تربز خلكلو طرح نابو طرح تسمع نبرك حجي قارو صيخا كابتم متسابقين للخيرات ناب خير زغواي دلو خاباتهم كونيخا كمو دماني عينخا كاب حماق كاب مرأيوين تقطبيخا إدكاوين حماق كاب محازوين تخلكليخا إقاركاوين كاب حماق مخادماني تخلكليخا إذا كله زي يعني تفتمو زنبركا مستوم صالحين مستوم نابرب زقوايو مساعتهم كتسنبري زلك حجي بقاريم انت دا خاب حماق تقبرو زنبركا انت دا تقطبكا رب العالمين دماني اعمالناتكا قبولي قبرلكا مكابتهم
مسارعين إلى الخيرات تباهلك دماني تمزقب مالتيو انت دا كل جزي نابربي تقوي انت دا أخوينك خير نختسرح دعا خاوين مستجاب يزخون مالتيو ولهذا ربنا عز وجل تايل وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين يلو ادعوني أستجب لكم تصوعوني لمنني أنا خملسلكم يلو اتم كابنا عي متصوع كابنا عي ملمان زنقعات زخونو تعبيت زلوهم دماني سيدخلون جهنم داخرين يلو اتم دعاء زقبرو تم مسابقات للخيرات دقبرو قل رب العالمين دعاناتهم يسمع مالتيو كومو دماني الإعاذة من كل مكروه رب العالمين كاب كل تسقمات دماني يحلوه كمالتيو مخنياتو متسابق للخيرات سلازخونك حدث دماني انت دعا تفرائد جيرو نعن تنفردتات كلن حاليو نوافل دماني كم قيام الليل ديو كم سنن ديو انت دا دبزح كوينو ازي رب العالمين حلاوناتو دقافيناتو يخون والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم إب ربنا جعلنا الله وإياكم من السابقين بالخيرات ربنا بتم خير زقايو كابعتهم يكبرنا النابل كت حستي أبزي ادمدم وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما يحب ويرضى وصلى الله وسلم على نبينا محمد